صاحب التاج يا نور الهدى، حملك البراق فوق السماء. في ليلة المعراج كنت الندى، والعالم يرفرف عليا. سرعت البرق جناحنا من نور، رحلة تتجاوز كل الحدود. من الأرض للسماوات يا منصور، والملائكة تشهد الصعود. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد، صاحب التاج والمعراج والبرق والعالمين. كل شيء في الوجود يشمت، أنت الرحمة، أنت النعم. تجاوزت الزمن، تجاوزت المكان، في لحظة واحدة عرفت كل شيء. أنت الذي غير الكون والأوطان، بالبراق صعدت للملا الأعلى. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، صاحب التاج والمعراج والبرق والعالمين. كل شيء في الوجود يشهد، أنت الرحمة، أنت النعم. أنت الرحمة، أنت النعم.